السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم زي ما انتم شايفين مربع عنقود العنب، مربع من أجمل المربعات اللي ممكن نعملها، وكمان سهل وبسيط في نفس الوقت إن شاء الله. وهشرح كمان معاكم طريقة التشبيه. المربع ينفع نعمله كمفرش للسفرة، وكمان ممكن نعمل منه بطانية بيبي أو مفرش للسرير. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول إعجابكم. فضل ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل مع بعض بخيط متوسط السمك زي ما احنا شايفين، مع إبرة رقم 3.5 ملم. نقدر نشتغله بخيط قطن، بخيط صوف، بخيط حرير، سلسلة، أي خيط انتوا حابين تشتغلوا بيه مفيش أي مشكلة، بس على شرط يكون طبعا حجم الإبرة اللي احنا بنشتغل بيه مناسب للخيط اللي احنا بنستخدمه. بنستخدم لون واحد للمفرش كله، مفيش مشكلة. ممكن تستخدمي مجموعة ألوان، يعني كل مربع بلون، مفيش بردك مشكلة. ترجع لذوقك وعلى حسب تحديد الألوان اللي انت حابة. زي ما احنا شايفين مربع مميز جدا وجميل، بيكون حلو جدا وهو بلون واحد، وبردك بيكون حلو وهو اكتر من لون، بس انا بفضل دايما ان احنا نستخدم فيه لون واحد للبطانية او للمفرش كله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط بسيطة، بلف الخيط حلقة على الهواء، ببتدي ادخل داخل الحلقة والف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشد واقفل عقدة بداية. ببتدي اكون 6 سلسلة، بيكون عندي على الابرة حلقة، بسحب الخيط واخرج منها كده. 1 2 3 4 5 6. بسيب اخر 5 سلاسل وبروح للسلسلة الاولى، بدخل في الفرونت لوب الحلقة الامامية من السلسلة، واضيف معايا كمان خيط البداية على الابرة، واسحب الخيط واخرج من تحت الحلقة دي، ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. بجيب خيط البداية خلف السلاسل، وبعد كده ببتدي اشتغل داخل السلاسل اللي كوناها، الدائرة اللي كوناها. ببتدي اكون 16 غرزة عمود بلفة. هرتفع بسم الله 1 2 سلسلة، مش بعتبرهم معايا اي حاجة من العدد، هم مجرد سنادة بس تسندي الغرزة الاولى وهي غرزة العمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين. ادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، معايا 1 2 3 حلقات. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 2. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، كده خلصنا العمود الاول. ببتدي بكرر بقى لغاية ما اوصل يكون معايا 16 غرزة عمود بلفة. كده 2 3، وبكمل لغاية ما يكون معايا 16 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. نبتدي نعد مع بعض بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 غرزة عمود بلفة. بعد ما كونا 16 عمود، طبعا السلسلتين ملناش علاقة بهم. اول عمود اشتغلته تحت الضلعين الامامي والخلفي، بسحب، ادخل واسحب بغرزة منزلق سليب ستيتش. طيب بنبتدي نكون السطر التاني في نفس المكان. برتفع سلسلتين، ودايما هعتبرهم مجرد سنادة فقط لا غير، يعني كأنهم لا شيء يا بنات، مش بحسبهم معايا من العدد اطلاقا. هبتدي في الفراغ الاول اكون عمود، سلسلتين، عمود، عمود، 2 سلسلة، 1 2، وارجع تاني في نفس الفراغ اكون كمان عمود، عفوا اكون 3 سلسلة، 1 2 3. بعد كده اكون كمان عمود. هاخد سلسلتين بقى المرة دي، اللي سلسلتين صح، 1 2، وبعد كده هلف الخيط على الابرة، بسيب فراغ من تحت بعد اللي انا اشتغلت فيه، واروح للي بعده اكون عمود، 3 سلاسل، عمود، عمود بلفة، 1 1 2 3 سلسلة، والف الخيط على الابرة، وفي نفس الفراغ هو كمان عمود بلفة تاني. مسافة ما بين كل عمود 3 سلاسل عمود، باخد سلسلتين مسافة. 1 2 سلسلة، هلف الخيط، بسيب تحت السلسلتين فراغ، واروح للفراغ اللي بعده، عمود، 1 2 3 سلسلة، كمان في نفس الفراغ عمود. خلصنا العمود 3 سلاسل عمود، باخد بعد منهم سلسلتين، اسيب تحتهم عمود واسيب تحتهم يعني فراغ. 1 2، بنسيب عمود من تحت اللي هو فراغ 1، وبعد كده بروح للتاني بكون عمود، 3 سلاسل عمود، وبكرر دوت لغاية ما نوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بيكون عندنا في 8 اماكن بيكون فيهم 3 سلاسل، وفي 8 برضك بيكون فيهم سلسلتين. نبتدي فوق اول عمود اشتغلته، بقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش، بمشي بمنزلقة كمان لغاية السلاسل التلاتة الاولى. ما بشتغلش على الاعمدة خالص يا بنات، بشتغل بس على السلاسل. فوق الثلاث سلاسل دول ببتدي اشتغل بغرزة بوب كورن، غرزة فشارة مكونة من 5 غرزة عمود بلفة.
سلسلتين ارتفاع ومش بعتبرهم اي حاجة، وابتدي اكون 5 غرزة عمود في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5. بعد ما خلصنا ال5 عمود بسحب الحلقة بتاعتي لفوق واخرج بالابرة منها. هبتدي اعد 1 2 3 4. خامس عمود اللي هو العمود الاول بنزل تحت حرف الفي او تحت الضلعين الامامي والخلفي ليهم بالصباع الاوسط، بضغط الغرزة بتاعتي الغرزة 5 كده للامام، وبضيف تاني الحلقة دي على الابرة وبشد الخيط بالشكل ده، وابتدي اسحب الحلقة دي من تحت حرف الفي للغرزة الاولى. زي ما احنا شايفين كونا كده غرزة منتفخة. بعد ما خلصت غرزة البوب كورن باخد سلسلتين مسافة 1 2. بعد ما خلصنا واخدنا سلسلتين بروح فين يا بنات؟ شايفين بقى عندي هنا السلسلتين اللي كنا واخدينهم تحت، من تحت السلسلتين بنزل واشتغل غرزة عمود بلفة 1. يعني بوب كورن سلسلتين، عمود فوق السلسلتين اللي تحت، بعد العمود باخد كمان سلسلتين 1 2. يعني قبل العمود في سلسلتين، بعد العمود في سلسلتين، العمود نفسه بيكون على السلسلتين اللي تحت. وارجع تاني اكرر غرزة بوب كورن فوق ال3 سلاسل مكونة من 5 عمود. 1 2 3 4 5. خلصنا ال5 غرزة بسحب الخيط لفوق واروح لاول غرزة اشتغلتها، هدخل واضيف كده الحلقة معايا تاني على الابرة، وبضغط بصباعي الاوسط الغرز كلها للامام، واسحب الحلقة من تحت الحلقتين للخاصين طبعا بالعمود الاول. طيب بعد ما خلصنا باخد سلسلتين مسافة 1 2. وبتروحي فين يا رندا؟ بروح اشتغل عمود بلفة 1 فوق السلسلتين اللي بعده، وبعد العمود باخد كمان سلسلتين 1 2. وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. فوق ال3 سلاسل بوب كورن، وبعد البوب كورن باخد سلسلتين، وفوق السلسلتين اللي تحت باخد عمود وبعديه كمان سلسلتين لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر اتكون عندي كام غرزة بوب كورن؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. هنبتدي فوق اول غرزة اشتغلتها وهي غرزة البوب كورن، بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. طيب مش هشتغل فوق غرزة البوب كورن. شايفين بقى انا عندي ما بين كل غرزة وغرزة في سلسلتين عمود سلسلتين، واروح لاول سلسلتين بغرزة منزلقة، وابتدي اكون في الفراغ ده غرزة بوب كورن تانية، غرزة فشارة تانية، سلسلتين ارتفاع بس مش اكتر. وبعد كده بشتغل 5 عمود. 1 2 3 4 5. نقفل غرزة البوب كورن، طبعا نسحب الحلقة لفوق ونروح لأول عمود اشتغلناه، بدخل في أول عمود من تحت الحلقتين، أسحب الغرزة بتاعتي أو الحلقة بتاعتي، باخد سلسلتين بعد غرزة البوب كورن. 1 2. هيقابلني هيقابلني العمود اللي كنت بشتغله تحت، فوقيه زيه بالظبط عمود، فوق العمود عمود زيه بالظبط، سلسلتين مسافة 1 2، والف الخيط على الابرة، والسلسلتين اللي تحت اللي بعد العمود ببتدي اشتغل فوقيهم غرزة بوب كورن تانية. 1 2 3 4 5. اسحب لفوق واقفل غرزة البوب كورن. طيب هنا هنروح نشتغل فين؟ هاخد سلسلتين 1 2، واروح اسيب غرزة البوب كورن اللي تحت، وفوق السلسلتين عندي بعد غرزة البوب كورن في سلسلتين عمود سلسلتين، برجع تاني اكرر فوق السلسلتين بروح اشتغل البوب كورن. 1 2 3 4 5. نقفل غرزة البوب كورن فشارة، واخد بعدها سلسلتين 1 2. العمود فوق منه يا بنات؟ عمود زيه بالظبط، بعد العمود في سلسلتين 1 2. يعني دايما قبل العمود سلسلتين، بعد العمود سلسلتين، في الفراغ بقى اللي فيه سلسلتين ده المكان اللي بكون فيه غرز البوب كورن. كمان غرزة بوب كورن كده 1 2 3 4 5. نقفل الغرزة فوق اول عمود
وبعد من كده بعد الغرزة سلسلتين بسيب تحتها البوب كورن دي، وبروح بقى هنا بكون تاني بوب كورن سلسلتين عمود سلسلتين بوب كورن سلسلتين، ونروح نكمل بقية السطر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. هنبص نلاقي ان كل مجموعة بتتحدد معايا، يعني انا عندي شايفين المكان اللي فيه الاعمدة هنا اهو بيقفل لي المجموعة دي. الاول كانت بوب كورن واحدة، بعد كده هتبقى 2 بوب كورن، بعد كده تبقى 3، بعد كده هتبقى 4، وبعد كده نبتدي نعمل تناقص تاني في عدد غرز البوب كورن. بكمل السطر كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بعد اخر غرزة بوب كورن، وهي طبعا هتكون مكملة للمجموعة اللي احنا كنا اشتغلنا اول واحدة فيها في بداية السطر. باخد سلسلتين وبروح اقفل فوق اول غرزة فشارة تقابلني بغرزة منزلقة. طيب بعد غرزة الفشارة دي او البوب كورن دي هي هنبتدي تاني قابلني سلسلتين عمود سلسلتين، بمشي لغاية السلسلتين بمنزلقة واكون فوق السلسلتين غرزة فشارة تانية مكونة من 5 عمود بلفة كده، 1 2 3 4 5. نقفل غرزة الفشارة او غرزة البوب كورن في اول عمود، ناخد سلسلتين 1 2، هيقابلني العمود فوقيه عمود زيه عمود بلفة 1، بعد منه كمان سلسلتين، يعني قبله سلسلتين بعده سلسلتين. هنلاقي سلسلتين قبل غرزة الفشارة اللي تحت بشتغل فوقيهم فشارة تانية، 1 2 3 4 5. نقفل الغرزة في اول عمود، باخد سلسلتين بعد هيقابلني فشارة بسيبها وسلسلتين فوقيهم زيهم فشارة مكونة من 5 عمود. نقفلها فوق اول عمود اشتغلناه بغرزة منزلقة، سلسلتين مسافة، وهنروح فين؟ هنروح نشوف البوب كورن بشتغلش فوقيه. هتقابلني بقى سلسلتين والعمود فوق السلسلتين بوب كورن تانية، 1 2 3 4 5. نقفل الغرزة في اول عمود سلسلتين، وطبعا العمود زي ما احنا عارفين فوق منه عمود بلفة 1 زي. ارجع بعد العمود سلسلتين وابتدي اكرر بنفس الطريقة. عندي هنا بصوا العمود بعد منه سلسلتين بوب كورن سلسلتين بوب كورن سلسلتين عمود. هنا قبل العمود انا باخد سلسلتين وبشتغل غرزة فشارة في السلسلتين اللي تحت، وارجع اخد سلسلتين وغرزة فشارة تانية هنا في الفراغ رقم 2، سلسلتين بسيب تحتهم الفشارة وفوق السلسلتين بشتغل فشارة ايه رقم 3. باخد سلسلتين وفوق العمود عمود بلفة زيه، وبفضل اكرر بنفس الطريقة على كل مجموعة بتقابلني لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. اظن طبعا واضح ان احنا اول مجموعة كانت 1 2، بعد كده وصلنا ل3. هكمل وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. وطبعا في السطر الجديد هيكون معايا 4 غرزة بوب كورن في الفراغات اللي جاية. السطر اللي جاي هو نفس تكرار السطر اللي احنا بنشتغله ده، ان انا طبعا بقفل بمنزلقة هنا وفوق السلسلتين بشتغل غرزة بوب كورن تانية واخد سلسلتين واشتغل عمود فوق العمود. هيقابلني بقى دي اول مجموعة هتكون مكتملة عندي، لان طبعا احنا المجموعة دي ما بتكونش كاملة، احنا بنشتغل اخر غرزة فيها وفي النهاية خالص بعد ما اوصل لنهاية السطر بكمل بقية المجموعة. لكن دي اول مجموعة بنشتغلها فوق السلسلتين بوب كورن سلسلتين مسافة بوب كورن فوق السلسلتين سلسلتين مسافة بوب كورن فوق السلسلتين سلسلتين من فوق مسافة بسيب تحتهم البوب كورن دي، وفوق السلسلتين بشتغل اخر غرزة بوب كورن بتكون رقم 4، باخد سلسلتين واشتغل عمود وارجع اخد سلسلتين واكرر نفس الخطوة. هكمل السطر ده بنفس الطريقة والسطر كمان اللي بعده بنفس الطريقة هي يا بنات. السطر ده هيكون 1 2 3 4 5، السطر اللي جاي هيكون رقم 6، وبعد كده ارجع لكم نكمل رقم 7 مع بعض. رجعت لكم تاني كده خلصنا السطر رقم 6 زي ما احنا شايفين، واصبح معايا 1 2 3 4 فشارة، ما بين كل 4 و4 بيكون فيه عمود بلفة، وطبعا بعد كل 4 فيه عمود بلفة زي ما احنا شايفين. طيب في النهاية زي ما احنا شايفين اخر مجموعة كملنا اخر 3 بوب كورن فيها، واول واحدة كنا شغلنا في بداية السطر. بقفل فوق اول غرزة وغرزة منزلقة، نبتدي نمشي هنا
همشي لغاية العمود يا بنات بمنزلقة، يعني همشي على السلسلتين دول بمنزلقة كده، واحد، والسلسلة اللي بعدها كمان باخد الحلقة الخلفية من السلسلة الباكلوب وامشي بمنزلقة، وامشي كمان لغاية اول عمود بيقابلني. عايزة اشتغل فوق اول عمود. فوق اول عمود هبتدي اشتغل 3 غرزة عمود بلفة سلسلتين، ومش هعتبرهم اي حاجة غير ان هما بس يقربوا لي ارتفاع الغرزة اللي انا هشتغلها. وهدخل اشتغل 3 عمود داخل الغرزة، واحد، اتنين، تلاتة. بعد ما خلصت ال3 عمود فوق العمود بلفة اللي كان عندي تحت طبعا اللي هو الحاجز او الفيصل ما بين الغرز البوب كورن كلها، هاخد المرة دي 4 سلسلة مسافة، واحد، اتنين، تلاتة، 4. هلف الخيط على الابرة، هبتدي الاقي ايه غرز البوب كورن الاربعة. السلسلتين الاولانيين دول اللي هم بعد العمود مش هشتغل فيهم، هروح لاول سلسلتين بعد غرزة البوب كورن الاولى اللي تحت واشتغل بوب كورن تاني زيهم بالظبط، واحد، اتنين عفوا، تلاتة، 4، 5. اقفلها في اول عمود واخد سلسلتين. يبقى عشان بس نكمل شغلنا واحنا مركزين، اول حاجة عملتها مشيت بمنزلقة، قفلت بمنزلقة في اول غرزة، مشيت بمنزلقة لغاية العمود، فوق العمود اشتغلت 3 عمود، اخدت 4 سلسلة من فوق، سبت السلسلتين الاولانيين من تحت ورحت للسلسلتين اللي بعد البوب كورن، اشتغلت اول غرزة بوب كورن في السطر ده، سلسلتين بعدها وهروح السلسلتين اللي تحت واشتغل بوب كورن تانية، 2، 3، 4، 5. وبقفل غرزتي وسلسلتين مسافة واروح للفراغ اللي بعده اللي فيه سلسلتين، بكون بوب كورن رقم 3، واحد، 2، 3، 4، 5. نقفل غرزة الفشارة. طيب هنا انا خلاص يعني فاضل لي الفراغ اللي هو بعد البوب كورن الاخيره، مش هشتغله لان انا ببتدي اعمل تناقص، بس هاخد هاخد كام سلسله مسافه، واحد، اتنين، تلاتة، 4. العمود الاول انا اشتغلت فوقيه 3 عمود، العمود اللي جاي هشتغل فيه غرزه حشو. وركزوا معايا في النقطه دي، هنا بنزل بيكون معايا على الابره حلقه، ما بلفش الخيط ولا حاجه، بنزل مباشره على العمود، اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم بغرزه حشو زي ما احنا شايفين. بعد غرزة الحشو هاخد 4 سلسلة مسافة، واحد، اتنين، تلاتة، 4، يعني خدت قبلها 4 وبعدها 4. هيقابلني المجموعة اللي بعدها، بسيب اول سلسلتين واخر سلسلتين وبشتغل على ال3 فراغات دول غرز بوب كورن زيها دي كده. اول واحدة بنقفلها، سلسلتين بعدها بوب كورن اللي بعدها فوق السلسلتين اللي وراهم، ونقفلها، سلسلتين واخر غرزة بوب كورن في الفراغ التالت. نقفلها. بعدها باخد كام سلسلة يا بنات؟ هنا بعدها هيقابلني عمود، بعدها هاخد 4 سلسلة، واحد، اتنين، تلاتة، 4. هنا هبتدي اشتغل تاني 3 عمود بلفة فوق العمود الاول ده اهو كده، واحد، اتنين، 3، 4 سلسلة، واشتغل واسيب السلسلتين دول والسلسلتين دول اللي في الاخر واشتغل على ال3 فراغات دول بس 3 بوب كورن، 4 سلسلة حشو، 4 سلسلة و3 بوب كورن، 4 سلسلة، 3 عمود، يعني مرة بشتغل 3 عمود ومرة بشتغل 4 سلسلة حشو و4 سلسلة، نرجع 3 عمود ونرجع العمود اللي جاي هيكون 4 سلسلة حشو و4 سلسلة، وهكذا. يعني مرة بشتغل 3 عمود ومرة بشتغل غرزة حشو. تمام يا بنات؟ بكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض.
رجعت لكم تاني وكده انتهى معايا السطر، وتحول الشكل معايا بدل ما كان في البداية كده عبارة عن دائرة، لا ابتدى الشكل معايا يتحول لشكل رباعي، يعني عندي هنا بقى مربع. في نهاية السطر بعد اخر غرزة فشارة اخدت 4 سلاسل وبروح لاول عمود اشتغلته، ماليش علاقة بالسلسلتين تماما، اول عمود تحت الضلعين بنقفل بغرزة منزلقة. التلات اعمدة دول بعتبرهم اول زاوية، انا عندي كده زاوية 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 من زوايا المربع، برتفع سلسلتين، اول عمود بشتغل فوقيه 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 كمان مرة 2. العمود رقم 2 بشتغل فيه عمود، وبعد العمود باخد سلسلتين، 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ عمود تاني، يعني كل عمود من التلاتة بشتغل فوقيهم عمودين، ارجع فوق العمود الاخير بشتغل عمودين، 1 كمان مرة 2. لكن الفرق ما بين كل عمود من الاعمدة التلاتة ان العمود اللي في المنتصف بشتغل فيه عمود سلسلتين عمود، بحيث ان انا تديني زاوية في المنتصف زي ما احنا شايفين. لكن اول واحد بيكون عمودين بس بدون سلاسل، واخر واحد بيكون عمودين بس بدون سلاسل. تحت كنت باخد 4 سلسلة مسافة، هسيب ال4 سلسلة وهاخد فوقيهم 5 سلسلة المرة دي، 1 2 3 4 5، والف الخيط على الابرة. طبعا بنسيب ال4 سلاسل وبسيب البوب كورن وبروح للفراغ اللي هو بعد البوب كورن. هنا عندنا كام فراغ نشتغل فيه؟ 1 2، معنى ان انا هيكون عندي 2 بس غرزة بوب كورن. دي اول واحدة بشتغلها. بعد ما خلصنا الأعمدة ال5 بسحب الخيط فوق واقفل في أول غرزة عمود اشتغلناها، باخد سلسلتين مسافة وبروح للسلسلتين اللي بعدهم بوب كورن تانية، وبنقفلها في أول عمود. طيب هنا دلوقتي خلصنا 2 بوب كورن، هيقابلني ايه؟ ال4 سلاسل اهم زي ما احنا شايفين. بعمل فيهم ايه ال4 سلاسل دول؟ باخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وبشوف ال4 سلاسل عندي بعد منهم 1 2، بدخل في رقم 2 واعمل غرزة حشو. طيب علشان امشي من المكان ده للسلسلتين للسلاسل ال4 اللي بعديهم في منتصفهم، يعني تاني سلسلة فيهم، باخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5. بسيب طبعا من هنا بقية السلسلتين دول وبسيب غرزة الحشو، بعد 1 سلسلة رقم 2 بدخل من فوقيها واعمل غرزة حشو، 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هيقابلني تاني غرز البوب كورن. السلاسل اللي هنا دي بقية السلاسل بسيبها ماليش علاقة بيها، بروح هنا عندي فراغ 2 بشتغل بوب كورن بوب كورن فوق كل فراغ منهم. كده 1 وبنقفلها في اول عمود، باخد سلسلتين مسافة واروح اشتغل رقم 2. نقفلها في اول عمود. طيب بعدها بعمل ايه؟ هنا عندي 4 سلسلة مسافة، هاخد بدل ال4 5، 1 2 3 4 5. هنا تاني هيرجع يقابلني ال3 عمود، برجع تاني بقى اكرر نفس اللي احنا عملناه. فوق اول عمود عمودين في نفس الفراغ كده، 1 2، فوق تاني عمود بشتغل عمود سلسلتين، 1 2 كمان مرة عمود، فوق تالت عمود بشتغل عمودين في نفس الفراغ، وارجع تاني اكرر نفس اللي احنا عملناه من عند المكان اللي فيه الزاوية دي للزاوية دي، اني ارجع هنا باخد 5 سلسلة واشتغل فوق هنا بوب كورن بوب كورن، ونرجع 5 سلسلة حشو في منتصف السلاسل الاربعة، 5 سلسلة حشو، 5 سلسلة واروح اشتغل بوب كورن بوب كورن، 5 سلسلة وارجع تاني اكرر الزاوية زي ما احنا اشتغلنا الزاويتين اللي اشتغلناهم مع بعض، وبكرر دوت حتى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم نبتدي سطر جديد مع بعض.
رجعت لكم تاني في نهاية السطر رقم 8. بنبتدي اخر حاجة بنشتغلها بتكون 5 سلسلة قبل الصدفة، اللي هي طبعا بتكون الزاوية اللي عندي فوق اول عمود اشتغلته، وابتدي اقفل بغرزة منزلقة. طيب ببتدي اشتغل فين؟ مش بشتغل تماما او نهائيا على الاعمدة، بمشي لغاية ما اوصل للسلسلتين، يعني بمشي بمنزلقة كمان منزلقة كمان منزلقة لغاية ما وصلت للسلاسل. المرحلة دي يعني السطر ده والسطر كمان اللي جاي خلاص الصدفة بتاعتي هتكون مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلف في نفس الفراغ، سلسلتين، واحنا قلنا مش بنعتبرهم اي حاجة معانا من العدد. وابتدي اشتغل اول عمود، 1 2 3 عمود، 3 سلسلة، 1 2 3 كمان مرة في نفس الفراغ، 3 عمود، 1 2 3. طيب يبتدي يقابلني بقى ايه الخمسة سلسلة اللي كانوا عندي تحت. بصوا بس نفصص الشغل بتاعنا يكون واضح معانا من الزاوية هنا للزاوية هنا، عشان احنا كل الزوايا بعد كده هتكون تكرار للخطوة دي. هنا هيقابلني تحت الخمسة سلسلة اللي احنا كنا شغالينهم، هاخد فوقيهم 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، ونسيب ال3 عمود ملناش علاقة بالأعمدة خالص. بعد بقى من أول السلاسل 1 2 السلسلة رقم 3 في المنتصف سنتر السلاسل أو منتصف السلاسل بعمل غرزة حشو. تاني باخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. المرة دي أنا ما عنديش سلاسل أشتغل فوقيها، بس عندي ايه بقى؟ شايفين بقى غرزتين بوب كورن دول في وسطهم سلسلتين، هنبتدي نشتغل غرزة بوب كورن واحدة، وتكون دي آخر واحدة في عنقود العنب بتاعنا. 1. طيب في بس ملحوظة حابة اضيفها يا رندا، لو انا مش عايزة اشتغل بغرزة البوب كورن ممكن اشتغل بغرزة تانية. عندك 3 غرز منتفخة في الكروشيه، غرزة الباف وغرزة البوب كورن اللي هي الفشارة، غرزة الكلاستر اللي هي غرزة العنقود. ال3 غرز دول ممكن نطبقهم في الباترون ده او الموديل ده او المربع اللي احنا بنشتغله مع بعض. يعني تستبدلي بدل غرز فشارة تستبدليها بغرزة الباف او بغرزة الكلاستر اللي هي غرزة العنقود. 3 بيدونا يعني نتيجة مشابهة كتير، لكن دي اكتر الغرز فيهم انتفاخا. 2 3 4 5. بحب بس اديكم بدائل للشغل عشان تبقوا ايه مرتاحين في الشغل. نقفلها. طيب هنا بعد غرزة البوب كورن دي هيقابلني ايه 5 سلسلة 5 سلسلة 5 سلسلة. تمام، هاخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وفي منتصف السلاسل ال5 هنا من تحت، يا اما تعدي 1 2 3 وتروحي رافعه الحلقة الامامية للسلسلة اللي هي سلسلة رقم 3 كده، وتاخدي الحلقتين اللي وراها وتشغلي غرزة حشو، او تنزلي من تحت السلاسل مباشرة في المنتصف تشغلي غرزة حشو. 1 2 3 4 5، وننزل من تحت السلاسل في المنتصف كده ونعمل غرزة حشو. ايهما طبعا اسهل عليكي او تفضلين اشتغلي بالطريقة اللي تحبيها، يا اما تشتغلي على السلسلة نفسها او تشتغلي من تحت السلاسل كلها في المنتصف. شخصيا بفضل ان اشتغل على السلسلة نفسها، علشان ايه مهما اتحركت معايا الحشو مش مشكلة، مش هيتغير مكانها. 1 2 3 4 5، وبعد من السلاسل ال5 اللي تحت 1 2 رقم 3 ببتدي اجيب الحلقة الامامية كده واخليها هي اللي تحت الابرة، وارفع ايه الحلقتين اللي ايه من الخلفية والمطب على الابرة، واشغل غرزة الحشو الخاصة ايه بالمكان ده. نرجع علشان اروح من هنا للمكان ده اشتغل بوب كورن، بشتغل 5 سلسلة مسافة 1 2 3 4 5، واروح تاني اشتغل غرزة الفشارة من فوق السلسلتين. 1 2 3 4 5، ونقفلها في اول عمود. بعد كده ناخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، هيقابلني ال5 سلاسل اللي تحت في منتصفهم بالظبط. بعد بقى ايه السلاسل بتاعتي 1 2 رقم 3 بشغل غرزة حشو. علشان اروح للصدفة بردك باخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وارجع هنا اشتغل بقى 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود زي ما اشتغلت بالظبط ايه اول صدفة. وبكرر دوت على الجوانب ال3 الباقية، يعني الزوايا ال3 الباقية لغاية ما نخلص السطر بتاعنا، وارجع لكم نكمل اخر سطر مع بعض ونشوف كمان بنشبك الوحدات مع بعضها ازاي.
رجعت لكم تاني، والسطر ده هو هيكون السطر الاخير معانا، وفي نفس السطر بنبتدي نشبك بيه في الوحدات المقابله لينا. بعد ما اخدت طبعا حشو 5 سلسله، بروح اقفل في اول عمود بغرزه منزلق، ونمشي لغايه منتصف الزاويه لغايه الثلاث سلاسل. طيب نبتدي واحنا بنشتغل نشبك مع بعض، وهوريكم بعد كده نكمل بقيه المربع ازاي. سلسلتين وهشتغل 3 عمود، 1 2 3. طيب احنا طبعا لما بكون بشتغل طبيعي من غير تشبيك بشتغل هنا 3 سلاسل بعد ال3 عمود دول. طيب لما بكون بشبك بقى في وحدة تانية بعمل ايه؟ بشتغل يعني كأني اشتغلت ال3 سلاسل، لكن مش بشتغلهم كلهم، بشتغل سلسلة من ال3، وهبتدي اجيب المربع اللي ببتدي اشبك فيه، الخيط بتاعي لفوق، والوحدة التانية اهي بجيبها بالشكل ده، ومن ظهر الوحدة من عند الزاوية في مكان السلسلة رقم 2 او من تحت السلاسل على طول. انا هنا اخدت سلسلة، يعني اشتغلت اول 3 عمود من الزاوية، تمام، واخدت سلسلة وهنزل من تحت الثلاث سلاسل اللي هناك، اسحب الخيط واخرج من تحتهم، معايا كده حلقتين على الابرة، بسحب الخيط واخرج منهم هما الاتنين. يبقى كده انا لما اشتغلت غرزة حشو شبكت بيها ادتني من فوق كأني بالظبط اشتغلت السلسلة رقم 2، ادتني يعني ايه غرزة او حلقتين كأني اشتغلت السلسلة رقم 2، وارجع بعد ما شبكت اخد سلسلة كمان، يبقى كده عندي 1 2 3. تمام، هرجع تاني للمربع اللي انا بشتغله واشتغل بقية الزاوية وهي 3 عمود بلفة، 1 2 3. يبقى انا عندي هنا الزاوية قصاد الزاوية، بصوا اهي، اهي زاوية قصاد زاوية، 3 عمود و3 سلسلة و3 عمود. نبتدي باخد 5 سلسلة علشان اروح اشتغل فين، عشان اروح اشتغل في منتصف الخمس سلاسل دول غرزة حشو. طيب انا لما باخد هنا كنت المفروض لو بكمل المربع الاول باخد 5 سلسلة وانزل هنا اشتغل حشو على طول. طيب انا هنا دلوقتي بشتغل وفي نفس الوقت بشبك، يبقى هشتغل من الخمسة سلسلتين بس، 1 2، يعني منتصف السلاسل سلسلتين، وهجيب بقى ال5 سلسلة اللي في الخلف، ومن المنتصف كده بنزل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين على الابرة، بسحب غرزة حشو، ادتني من فوق طبعا كأني اشتغلت سلسلة رقم 3، بكمل كمان سلسلتين، 1 2، يبقى عندي هنا 5 سلاسل، لكن واحدة منهم ما اشتغلناهاش، لكن اشتغلنا بدلها ايه غرزة الحشو اللي ادتنا من فوق نفس العدد. هرجع للمربع اللي انا فيه في المنتصف هنا، طبعا يا اما بتعدي 1 2 وفي تالت سلسلة بتشتغلي، او من منتصف السلاسل بتبتدي تشتغلي غرزة حشو. علشان اروح اشتغل من هنا لهنا غرزة حشو باخد 5 سلسلة مسافة، المربع الاول باخدهم كاملين واروح اشتغل هنا غرزة حشو، لكن انا هنا دلوقتي بشبك، فبالتالي بشتغل سلسلتين، هروح للمربع اللي في الخلف بشوف ال5 سلسلة اللي ورايا فين، من تحتهم بنزل اشتغل غرزة حشو، اسحب الخيط واخرج، واسحب الخيط واخرج من حلقتين، واكمل السلسلتين كمان الباقيين. بعد ما كملت السلسلتين باجي هنا عند الفراغ الاخير واخد غرزة حشو. طيب بعد ما كملنا بناخد سلسلتين، هنا المفروض اخد 5 سلسلة واروح هنا اعمل ايه غرزة حشو، باخد من ال5 سلسلتين واروح بقى للمربع اللي ورا الفراغ اللي جاي اهو فيه 5 سلسلة، بنزل من المنتصف اسحب الخيط واخرج، ارجع اسحب الخيط واخرج من الحلقتين واكمل سلسلتين، 1 2، وارجع هنا للمربع الاساسي اشتغل من فوق ال5 سلسلة اللي بعديهم غرزة حشو، سلسلتين، 1 2، الشبكة اللي ورا اهي، من تحت بنزل اسحب غرزة حشو واكمل سلسلتين، ارجع للشبكة اللي عندي هنا المربع الاساسي واشغل غرزة حشو، سلسلتين الخلف، بروح لل5 سلسلة اللي بعديهم من تحتهم حشو، سلسلتين، وارجع للمربع اللي انا فيه من تحت ال5 سلاسل حشو، سلسلتين وحشو ورا، سلسلتين وحشو في المربع الاساسي عندي هنا في الامام، وافضل اعمل نفس الخطوة سلسلتين، نرجع للخلف من تحت السلاسل 5 اشغل غرزة حشو، سلسلتين، ارجع تاني للمربع اللي قدامي فوق السلاسل ال5 اشغل غرزة حشو، سلسلتين حشو خلفية، سلسلتين حشو هنا عندي، سلسلتين حشو على اخر فراغ بيقابلني،
سلسلتين، وهنا بقى انا ما عنديش سلاسل تقابلني. هبتدي اشتغل الزاوية، هشتغل او من الزاوية كام، هشتغل اول 3 عمود بس، 1 2 3. من 3 سلاسل الزاوية باخد سلسلة واحدة، وارجع هنا في الزاوية انزل اخد من تحت ال3 سلاسل، اسحب بحلقة، وارجع اسحب من حلقتين بغرزة حشو، وارجع اشتغل السلسلة رقم 3، واروح للمربع الاساسي 3 عمود بلفة الباقي، 1 2 3. طيب قبل ما نبتدي نكمل نشوف شكل الوحدات مع بعضها بيكون ايه بعد التشبيك. طبعا هو انا اشتغلت بلونين بس عشان بحاول ان احنا ايه يكون في عندنا تغيير في الالوان واحنا شغالين، لكن انتوا لو هتشتغلوا بلون واحد بيكون ده طبعا الشكل زي ما احنا شايفين. هنا شبكنا في الزاوية، شبكنا عند السلاسل هنا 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 هنا، لغاية ما طبعا كل الخطوط بقت متشابكة مع بعضها، وبنفس الطريقة بشبك بردك من الزاوية دي للزاوية دي. طيب انا هنا لما بشبك انا عندي الزاوية دي مش مشبوكة في حاجة، لكن الزاوية دي احنا كده كده شبكينها هنا، وبردك الزاوية دي لما اجي اشبك مربع هنا شبكينها هنا. لما اجي للزاوية دي او للزاوية دي، سواء في المربع اللي هيتشبك هنا او المربع اللي هيتشبك هنا، ببتدي اشبك فين يا بنات؟ باخد السلسلة بتاعتي ومش بنزل بقى من تحت الزاوية دي، او في المكان ده بنزل من تحت الزاوية دي، لا، بنزل من تحت المكان اللي انا شبكت فيه الزاويتين دول، يعني بنزل من هنا اشبك بغرزة الحشو بتاعتي. تمام. وبعد كده ببتدي اكمل بقى بنفس الطريقة، ان انا باخد 5 سلسلة، 5 سلسلة حشو، 5 سلسلة حشو، 5 سلسلة، وبروح للسلاسل اللي بعديهم حشو، 5 سلسلة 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 حشو، وبعد كده 5 سلسلة، وبروح اشتغل 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. بيكون معايا فيه كام فراغ ما بين الزاوية والزاوية؟ بيكون فيه 9 فراغات مكونين من 5 سلسلة. وبكده مش هطول عليكم بقى، احنا كده بنكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا، او نهاية المربع او الوحدة بتاعتنا او مفرشنا النهاردة. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضل الله يسع امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولو عندكم اي استفسارات او في جزئية انتوا حاسين ان هي صعبة عليكم، اطلبوا مني، وانا طبعا على راسي من فوق من عينيا الاتنين ان احنا نعيد ان شاء الله حتى 100 مرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.